السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما عدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم le salon modèle اسم تاعو خويا عبد، تفضل. ما سيدي اخويا، و bien sûr يعني حاجة تحفة ما شاء الله و très très bien fini. خوتنا خليكم تضربوا في لمحه مع خويا عبدو، دوك نوصفوا لكم la vidéo هذا و le salon هذا en plus. قول لهم حاجة خويا عبدو. كيما راهم يشوفوا le salon، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. ودوك مع الاخ اسامه. احكي لي على la couleur تاعو يا اخو. la couleur تاع اسامة ما فهمتوش. اللي ما تفهم والو. ما فهمتش. خاوتنا مرحبا بكم، نبداو نوصفوا لكم في le salon هذايا. خوتنا هذا deux places ديالو كيما راكم تشوفوا فيه، زدنا لكم les accoudoirs ديالو. خوتنا شوفوا التحفة تاعو، صدقوني ال tissu تاعو الخياطة تاعو ما تبان خوتنا غير ما شاء الله، تحفة و très très bien fini. les accoudoirs تاعو en hêtre خوتنا كيما راكم تشوفوا، les pieds تاعو في ال hêtre. زيد نلحق لكم حاجة خوتنا، السوق تاعو كامل في ال hêtre كيما راكم تلاحظوا معنا. خوتنا جاي على شكل démontable خوتي كيما راكم تشوفوا، يعني ب scratch خوتي fini لداخل، parce que علاش تحبوا تنيطوايي وكذا. القاعدة تاعو D 30 خوتنا، القاعدة تاعو D 30 يعني ما شاء الله و très très bien fini، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. خوتي نزيدو نروحو capitonné تاعو خويا عبدو، تفضل. oui. capitonné تاعو خوتنا شوفوا تحفة ما شاء الله، fixe لداخل خوتي كيما راكم تشوفوا معنا. هادي banquette تاع deux places، نروحوا ال banquette تاع 3 places ديالو. خوتنا banquette تاع 3 places ديالو ما نحكي لكم، صدقوني غير قوة. خويا عبدو درنا خليهم يشوفوا ال design ديالو. voilà حبيبي ال design ديالو تحفة ما شاء الله، شو la forme ديالو خوتنا. هيا تفضلوا معنا خوتي، خدونا لكم خوتنا démontable en deux كيما راكم تشوفوا، هذا هو مثله خوتنا. السوق تاعو في ال hêtre، نروحوا خاوتنا شوفوا finition تاعو ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا. les accoudoirs تاعو en hêtre خاوتي تحفة très très bien fini. السوق ديالو في ال hêtre خوتنا، tissu تاعو toujours فيه ال reflet خوتنا في ال imperméable، يعني يدفق عليه n'importe حاجة خوتنا. هنا جات برك تنيطوايا. نروحوا les fauteuils تاعو خوتنا، les une place تاعو تحفة ما شاء الله. واش رايك خويا عبدو في les une place ديالو؟ حاجة ما شاء الله خوتنا، حاجة très très bien fini خوتنا. شوفوا منا خوتي ال design تاعو بزاف شباب، صدقوني غير صالون غير هبال خاوتي. ما عليكم غير بالاتصال، واللي عجبو هذا le modèle يتصل بينا الان خاوتنا. الصالون هذا سعر تاعو 21 مليون و800 خوتي. عندك la carcasse تاعو en bois rouge، les pieds تاعو السوق تاعو في ال hêtre، les accoudoirs ديالو في ال hêtre، القاعدة تاعو D 30، tissu تاعو imperméable خوتنا. bon عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. كان معكم في الفيديو هذا الاخ اسامة والاخ عبدو خوتنا، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. ما تنساوش خوتنا، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام. وال transport خويا عبدو؟ من عندنا. 58 ولاية. كالعادة. الله ينور. هيا سلامة خاوتي واتصلوا بينا.